علي يحيى شريف، يعني toujours نخلو صغيره، toujours نخلو صغيره، toujours la fin. قالت انا la fin. غني عن التعريف، لاعب رائد القبه، يعني رانا في حومتنا، رانا في secteur نا. secteur تاع الحومه. آه. في الحومه، مازالك يعني في القبة toujours؟ مازال toujours. d'accord. كاش ما ذبيحه، كاش ما عاون، كاش سليخ؟ انا واش داروا نسا يديروا نسا، انا درتو اليوم. عطينا la vérité. دواره، غسلت الدواره، نسفت الغرنوق هذاك، درت كلش. انت كش على بالك بلي ما ديرهاش، بلي تديرها شغل sport على حسب. لا لا، والله انا chaque année هكذا. شايف. والله غنغسل الدواره normal. والله يعطيك الصحه. normal، ما كاش problème كاع. غسلت الدواره؟ نقيت، غسلت، ذبحت وغسلت الدواره ونقيت كلش bien. وفطرت؟ ها؟ فطرت؟ bien sûr. بصح ما درتش la sieste هذيك تاع ما درتش la sieste. جيت لعندنا. انا كي يشوفوا هكا نقول ما يذبح ما يدير والو هكا، يعني كي تشوفوا كانس. خلاص، انا بصح لا لا لا، باين علينا بك هو راه يهضر وانا راني نتفكر، يعني كنت صغير، والله كنت صغير بزاف قبل ما تكبر اختي، صح كنت نقي الدواره مع الوالدة تاعي ونعاونها وندير معاها كلش. والله نقي الدواره. واحد المتعة فيها، شد منا، دير منا، دير هكا. وديت البوزلوف. شوت بوزلوف ثاني؟ راح ديت البوزلوف. ايه. شوتو، عاود جبتو، normal. fort. يا خويا يعطيك الصحة. انا قال لكم ان يا رجال تزوجوا باش تجيبوا تعاونوا يماكم، انا نقول لكم يا رجال كونوا مثل علي وعاونوا هكا وتزوجوكم رجال اللي كيما عليه. bien sûr، دوك انا يما كبرت واش. ربي يخليها لك. ان شاء الله، امين. ربي يبارك.